أتى الهنود ببدعهم إلى كربلاء من لطم وغناء وعويل، من نعي وضلال مبين. أتى الهنود يلطمون لطم شديد على صدورهم في كربلاء، وللأسف يقوم شيعة العراق بتقليد هؤلاء الهنود. شاهدوا ماذا يفعل الشيعة الهنود الذين أتوا إلى كربلاء. ومعمم الشيعة يفتونهم بهذا ويقولون لهم أن كل ضربة على الصدر من هذه الضربات تميت أو تقتل أكثر من 80 كرية دم بيضاء، بل وأن هذه اليد التي تضرب بها على صدرك ستشهد لك يوم القيامة. ستشهد، تقول تكلمنا أيديهم، أي تقول أنا يد لطمت على الحسين فستدخل الجنة. شاهدوا المعمم علي السماوي. تشهد لك هاي الأكوف، تشهد لك تكلمنا أيديهم، تشهد لك يوم اللي تلطم على صدرك. وحقك أنا صار سنين أواعد الناس أقولهم راح أثبت لكم بالدليل الطبي أن كل ضربة كف على صدر تقتل 80 كرية دم بيضاء. يتفننون في الكذب على عوام الشيعة. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟